منو افضل مدرب بمسيرتك؟ محلي بالعراق كابتن ايوب ديشو. افضل لاعب بالعالم حاليا؟ حاليا لامين يامال. افضل لاعب بتاريخ العراق؟ تاريخ العراق؟ ايه. صعب، لان اكو لاعبين يعني مثلا قديمين انه انطيني افضل لاعب بتاريخ العراق. افضل لاعب عندي بتاريخ العراق يونس محمود. افضل نادي بالعراق؟ قوة جوية. افضل لاعب وسط بالعالم حاليا؟ انيستا. okay. افضل مدرب بالعالم؟ افضل مدرب بيب جوارديولا. منو راح يفوز بالدوري السعودي؟ المنافسة صعبه، يعني عندك عده فرق، بس انا اتوقع النصر. منو راح يكون افضل لاعب بالدوري السعودي؟ والله صعب الاختيار، لان كل هناك كثيرين لاعبين افضل لاعبين، يعني جواو فيليكس. منو بطل الدوري العراقي لهذا الموسم؟ اتوقع القوة الجوية. منو تتوقع راح يفوز بكأس العالم الجاية؟ اسبانيا. منو؟ اسبانيا. منو بطل دور ابطال اوروبا؟ يعني بين برشلونة وريال مدريد. منو؟ برشلونة.